السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. دروك غادي نحضر لكم كيكة يعني بدون بيض. يعني غادي نستحقوا في هذه الكيكه غادي نستحق 400 غرام تاع عصير تاع البرتقال، 400 غرام. غادي نستحق zeste تاع lime، ونستحق 500 غرام تاع فرينه، ونستحق 200 غرام تاع زيت، ونستحق 300 غرام تاع سكر، ونستحق حتى هي زوج شاشيات تاع خمارة. دوك نحكم السكر مع الزيت نضربهم مليح. دروك راني درت zeste تاع ال lime ودرت السكر. درك نضربهم شوية، اصبعتي خرجوا في الكاميرا. درك ندربهم مليح، ما يستحقوش يضربوا. دوك نزيد عليهم العصير تاع البرتقال، ونزيد عليهم زوج شاشيه تاع الخماره. درت الخماره تاع الكاطو. دوك نزيد الفرينة، هذه 500 غرام تاع فرينه. دوك نضيفها هكذا. دوك نضربها مليح. دوك نحكم هذا الليمون ندير فيه الزيت، وبعدها نرشو بالفرينه. دوك نمشيها هكا، نمشيها كاع في السطح. صاي صاي حبس. وهذه هي الكيكه اللي حضرتها بلا يعني ما فيهاش البيض، يعني فيها عصير البرتقال يعني. وبعدها كي خرجتها وهي سخونة خليتها حتى شوية بردت، درت لها العسل، عسلتها، ومن بعدها زينتها ب noix de coco. يعني تكون عندك noix de coco ولا يكون عندك كوكاو effilé، زوقيه يعني زينيه بيها. ومن بعدها شبحتها شوية فوق الوجه تاعها شوية بالسكر glace. قالك بلي سيوها يعني تجي خفيفة، يعني هذه بدون بيض. قالك سيها ولا سيتيها تاكليها بالصحة. قالك بلي سلام. هذه هي الكيكه اللي حضرتها يعني بدون بيض، يعني حضرتها حسب بالعصير تاع البرتقال، ويجي وزينت الوجه تاعها بالعسل، وبعدها درت لها noix de coco يعني جوز الهند، وبعدها شبحت الوجه تاعها بالسكر glace. قال لكم بلي سيوها ولا سيتوها تاكلها بالصحة. قال لكم سلام.